يا سيدنا حمزة السلام عليك السلام عليك يا عم رسول الله يا عم رسول الله السلام عليك السلام عليك يا عم نبي الله يا عم نبي الله السلام عليك السلام عليك يا عم حبيب الله يا عم حبيب الله السلام عليك السلام عليك يا عم المصطفى يا عم المصطفى السلام عليك السلام عليك يا سيد الشهداء يا سيد الشهداء ويا أسد الله ويا أسد الله وأسد رسوله وأسد رسوله السلام عليك السلام عليك يا سيدنا يا سيدنا عبد الله بن جاش عبد الله بن جهش السلام عليك السلام عليك يا مصعب بن عمير يا مصعب بن عمير السلام عليكم السلام عليكم يا شهداء يا شهداء السلام عليكم السلام عليكم يا شهداء أحد يا شهداء أحد كافة كافة عامة عامة ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام عليكم السلام عليكم يا شهداء يا شهداء يا سعداء يا سعداء يا نجباء يا نجباء يا نقباء يا نقباء يا أهل الصدق يا أهل الصدق والوفاء والوفاء السلام عليكم السلام عليكم يا مجاهدين يا مجاهدين في سبيل الله في سبيل الله حق جهادي حق جهادي سلام عليكم سلام عليكم بما صبرتم بما صبرتم فنعم فنعم عقب الدار عقب الدار السلام عليكم السلام عليكم يا شهداء يا شهداء السلام عليكم السلام عليكم يا شهداء يا شهداء كافة كافة عامة عامة ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته تمام خواتین و حضرات اول آخر دروش صلوات الله يا إلهي واسطة أصحاب رسول آل رسول يا سلام عليك سب دعائیں وقبول. So the angels were giving him shower. Then people wanted to, the Sahabas wanted to give him shower. I said, no, he has been showered by the angels. Allah sent the angels to shower him, and we just do the janazah. That's what happened, isn't it? Angels gave him the shower. The ghusl. جينا مع الشيخ مدري عشاء عشينا عند ايش اسمه ما شاء الله بارك الله ناكلون مع بعض. يلا الحمد لله. يلا تفضل تفضل تفضل.